Donc une fois نزلتوا على terminer l'inscription باش تخرج لك هوني votre mot de passe temporaire et وتعطيك المود باس temporaire. دونك هذايا ردوا بالكم تضيعوه، دونوه على ورقة والا اعملوا كابتور ديكران، خاطر بيه هو انت باش تبدل لو نوفو مود باس ويولي عندك اكسي للباك اوفيس نتاعك. دونك هوني ننزلوا على داكور يا بري باش تخرج لنا الفناتر هذي باش يقولك لهنا انت تيليشارجي لا فوتو نتاع الكارت ديدونتيتي نتاعك والا الفوتو نتاع الباسبور. دونك تنزل على تيليشارجي، tu sélectionnes لا فوتو اللي حاجتك بيها، يا بري اون فوا تيليشارجي ولات لونها اخضر معناتها سي بون لا فوتو اللي بيان تيليشارجي. احرصوا انه تكون الصورة واضحة ماهيش فلو، وسو لا فورما تبدا بوان جي بي جي ولا بوان بي ان جي ولا بوان جي اف. جينيرالمون بقدرة ربي ما تلقاو حتى اشكال تيليشارجي لكم. يا بري تنزلوا على تيرميني لانسكريبسيون باش تخرج لكم الباج هذي. الباج هذي اللي فيها لي ديتاي نتاع لانسكري والباك. باغ اكزامبل بون هذي فاتورة جبتها ان تيتر ديكزامبل، مثلا هوني برومو ستارتر كيت معناتها هذيك سوم الفري دانسكريبسيون اللي هو بان دولار اللي يولي ب2750 فرنك. دونك يا بري هذيك سوم الباك اور تاكس هذيك 12 دينار ليفريزون، وهوني 145 دينار هذوكم لي زامبو. التوتال هاكا 789. دونك هوني تنزل على الفوق بالكل هذيك فوي سيليكسيوني فوتر مود دو بايمون باش تنزل على بوست تونيزيان باغ ارامكس. دونك ما تنزلوش على بيكاب تونيزي باسكو هذيك معناتها انت باش تمشي تاخذ الباك نتاعك ابارتيغ دو بيرو اللي موجود في تونس وتخلص 10,000 من الفوق، فهمت؟ دونك يفو ميو تنزلوا على متاع ارامكس. يا بري من اللوطه بالكل باش يقولك فويي سيليكتي فوتر ميثود دو بايمون باش تنزل على كاش. يا بري اون فوا نزلت على كاش تنزل على انفويي بي. اون فوا انفويي باش تخرج لك الباج هذيا، الباج هذيا اللي باش تقول لك سي بون راهو كل شيء تعدى على احسن ما يرام وان شاء الله تجيك لا كوموند في اقرب الاجال. جوست هوني الحاجه اللي نوصيكم عليها انكم نيميرو دوردر اللي مكتوب في اخر سطر، نيميرو دو لا كوموند باردون اللي مكتوب في اخر سطر بالكل على اليمين، دونك هذاك ديما تقيدوه. داكوغ بون اون فوا عديتها هذيا معناتها من غدوة الصباح يكلمك سي طارق خنفير لو ديريكتور، يقول لك اسكو فلوسك حاضرة ولا لا، تقول له وي. دونك طول هو يبعثها الارامكس ابخي ان جور، معناتها انت عملتها اليوم على كوموند من غدوة يكلمك سي طارق واللي بعده تجيك لا ليفريزون بقدرة ربي للدار. ابخي ليتاب دابخي تمشي تنزل وين فما بونجور، مثلا انت سجلت احمد تلقاها مكتوبة بونجور أحمد. دونك وتنزل على ديكونيكسيون، انت توا باش تخرج من غادي شنو تعمل ابخي؟ من بعد باش تمشي تدخل للاسم البوتيك اون ليني نتاع مسيو احمد هذاك، مثلا هو سما احمد سونتي بوتي باغ اكزومبل، باش تعمل www.ahmedsantebauté.jeunessglobal.com. اون فوا سي دخلت عليه باش تمشي تنزل على ايدونتيفيون اللي هي هكا كل عجلة هكا من الفوق بالكل على اليمين سيدونتيفيي، تنزل عليها باش يطلع لك تطلع لك اون فenêtre فيها ليدونتيفيون والمود باس. دونك هوني باش تدخل ليدونتيفيون وباش تدخل لو مود باس temporaire. داكوغ اللي قلت لكم ما تضيعوهش به. اون فوا انت دخلتهم هذوما ليدونتيفيون اللي هو احمد سانتي بوتي باغ اكزومبل والمود باس temporaire تحط اوكي. دونك شي يطلع لك باش تطلع لك اون فenêtre اللي فيها هك فيها الفورمولير هذا اللي يتعمر، اللي هو اول حاجه باش يقول لك اكتب لي لادريس ميل اللي انت سجلت بها مسيو احمد، واكتب لي النمرو التليفون اللي دخلته في الفيش دانسكريبسيون لمسيو احمد. يا بري باش تكتب لو نوفو مود باس وتكونفيرميه تعاودو هكا بي كونفيرمي. دونك باش تعاود تكتب لو نوفو مود باس. دون لوتر بارتي فما دي كيستيون دو سيكوريتي، فما اللي يحب يعملهم وفما اللي لا ما عندهمش حتى اشكال تنجم ما تعملهمش، وتهبط من اللوطه وتحط اوكي. اون فوا حطيت اوكي سي باش تلقى روحك في الباك اوفيس نتاع مسيو احمد و لوبيراسيون الي بيان ريوسيت
وفوالا. دونك جيسبر كو جيتي تري كلير، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. وعندكم اي اشكال في لي زيتاب هذوما اللي تعداو الكل، ديما ترجعوا للابلاين نتاعكم. دونك هو يبدا يكون عنده برشا درايه اكثر منكم، ويوجهكم اون كاو مثلا عاودت رجعت لك اون اوتر باج ولا لاي اشكال. اي اشكال ديما اتصلوا بالابلاي، والله ولي التوفيق، وان شاء الله ربي معاكم الناس الكل ان شاء الله يا رب.